الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل صلاة وأتم تسليم. أحييكم إخواني وأخواتي الطلاب والطالبات الصف الثاني ثانوي نظام المقررات لمادة الكيمياء 2 الفصل الدراسي الأول. عنوان درس هذا اليوم تدرج خواص العناصر، تكوين، الايون، الموجب. راجع هذا الدرس وعدله الأستاذ نوح العواد. سأقدمه لكم أنا أخوكم محمد الحكم. الأهداف التي سنعرج عليها بإذن الله في هذا الدرس أن تصف أخي الطالب وتصفي أخت الطالبة طريقة تكون الايون الموجب، وسنتعرف سويا بمشيئة الله على ايونات الفلزات وايونات العناصر الانتقالية، وسنتعرف على حالة الاستقرار النسبي. إذن سنصف طريقة تكون الايون الموجب، ونتعرف على ايون الفلزات وايون العناصر الانتقالية، ونتعرف أيضا على حالة الاستقرار النسبي. في البداية لابد أن نعرف الفرق بين الذرتين المتواجدتين أمامنا. ذرة الصوديوم توجد عليها إشارة موجبة، وأيضا ذرة الصوديوم متعادلة الشحنات. ما الفرق بين الذرتين؟ ما الفرق بين الذرتين؟ نلاحظ أن الفرق أن الذرة الصوديوم دون أي إشارة موجبة تكون مكتملة الشحنات، تكون مكتملة الشحنات. علما بأن العدد الذري للصوديوم 11 إلكترونا، يتواجد في المدار الأول إلكترونان، وفي الثاني 8 من الإلكترونات، وفي المدار الثالث إلكترون واحد. في الذرة والثانية أطلق عليها أيونا، هنا أطلق عليها ذرة وهنا أطلق عليها أيونا، لأنها فقدت إلكترونا. الفرق ما بين الذرة والأيون أن الذرة مكتملة الإلكترونات مع البروتونات، والأيونات هي فقد أو اكتساب الذرة لإلكترون أو أكثر. نلاحظ هنا في ذرة الصوديوم كان عدد الإلكترونات مكتملة 11 إلكترونا، ولكن تمت عملية الفقد هنا في الذرة في الايون الموجب بسبب فقدان الإلكترون المتواجد في المدار الخارجي. إذن الفرق بين الذرتين، هنا ذرة مكتملة وهنا نطلق عليها أيونا لأنها فقدت إلكترون من المستوى الخارجي. وتسعى دائما الذرات إلى عملية الفقد والاكتساب. أهلا أخت فرح مجددا. تسعى الذرات إلى عملية الفقد والاكتساب للوصول إلى حالة الاستقرار. نطرح السؤال مرة أخرى: لماذا ينشأ الأيون الموجب؟ ونحن نعلم أن الأيون الموجب هو عبارة عن فقد الإلكترونات. لماذا نفقد الإلكترونات؟ لماذا ينشأ الأيون يا أخت فرح؟ جميل جدا، أحسنتي. ليصل إلى حالة الاستقرار. إذن ينشأ الأيون الموجب للوصول إلى حالة الاستقرار. القاعدة الثمانية. وماذا نقصد بالقاعدة الثمانية يا أخت فرح؟ ما هي القاعدة الثمانية؟ تكلمنا عنها في الدرس الماضي. القاعدة الثمانية هي الوصول إلى حالة الاستقرار، ونقصد بها أن المجال الأخير يحوي كم الإلكترونات؟ كم عدد الإلكترونات في المجال الأخير؟ أخت فرح، كم من الإلكترونات في المجال الأخير؟
يحوي من الإلكترونات 8 من الإلكترونات. إذن لكي يصل إلى حالة الاستقرار لابد أن يكون، لأنه يصبح الإلكترونات 8. أحسنت يا فرح، جميل جدا. إذن يسعى دائما الذرات تكون أيونات لكي تصل إلى حالة الاستقرار من حيث الفقد والاكتساب. في هذا الدرس سنتكلم عن عملية الفقد، لماذا ينشأ الأيون الموجب، وقد سبق وأن تعرفنا على أن الأيون الموجب ينتج نتيجة فقد إلكترون من المجال الخارجي، وقد ذكرنا طاقة التأيون في الدرس الماضي، طاقة التأيون الأولى الثانية والثالثة. الآن لماذا ينشأ الأيون الموجب؟ للوصول إلى حالة الاستقرار القاعدة الثمانية وتكوين 8 إلكترونات في المجال الخارجي. ماذا يسمى الأيون الموجب؟ عندما نفقد الذرة إلكترونا تكون أيون موجب أطلق عليه الكاتيون، وقد سبق وأن ذكرت هذا في الدرس الماضي أخت فرح. إذن نطلق عليه الكاتيون. إذن ماذا يسمى الأيون الموجب؟ الكاتيون. ويتكون الأيون الموجب لكي يصل إلى حالة الاستقرار، وهي غاز الشبيهة بالغاز النبيل المستقر الذي يكون دائما في مجالاته الأخيرة 8 من الإلكترونات. هنا توضيح أكثر كيف ينشأ الأيون الموجب. نلاحظ هنا كانت الذرة موجودة مكتملة الإلكترونات، ونلاحظ هنا تكون إشارة موجبة. ما سبب تكون الإشارة الموجبة يا أخت فرح؟ لماذا تكونت هنا إشارة موجبة على عنصر الصوديوم؟ فقدت ذرة الصوديوم. أحسنتي، فقدت الذرة. عندما فقدت الذرة هل أطلق عليها ذرة الصوديوم أم أيون الصوديوم بعد عملية الفقد؟ أيون الصوديوم. إذن ولماذا فقدت الصوديوم إلكترونا وكونت أيونا؟ لكي يستقر. إذن نلاحظ أن هذا هو الإلكترون المتواجد في المجال الأخير. فقد هذا الإلكترون، هل مستوى طاقة رئيسي بدون إلكترونات هل يكون له أهمية أم يلغى يا أخت فرح أم يبقى؟ يلغى. فنلاحظ عندما فقدنا إلكترونا وتحولت الذرة بهذا الشكل، كم أصبح في المجال الخارجي؟ نحن استغنينا عن المجال الثالث لأنه لا يحتوي على إلكترونات، فكم يصبح المجال الثاني؟ المجال الثاني في الرسم 6 من الإلكترونات. ولا بد أن يكون كم من الإلكترونات يا أخت فرح؟ كم من الإلكترونات يكون متواجد عندما نقوم بعملية التوزيع الإلكتروني في المجال الخارجي؟ هذه ذرات، هذه المدار الأول، هذا المدار الثاني، هذا المدار الثالث. عندما نقوم بتوزيع الصوديوم 1s2 2s2 2b 6 3s 3s1. الآن في المدار الأول يوجد إلكترونين، هذا الإلكترون الأول وهذا الإلكترون الثاني. هذا المدار الأول. المدار الثاني كم يوجد من الإلكترونات؟ في المدار الثاني كم يوجد من الإلكترونات؟ 2 هنا و6. كم يا فرح؟ 8. إذن هنا نسجل 8 من الإلكترون، 8 إلكترون. في المدار الخارجي كم من الإلكترون؟ المدار الثالث أو المستوى الثالث. أحسنتي، إلكترون 1. الآن متى تصل الذرة إلى حالة الاستقرار، ذرة الصوديوم؟ عندما نفقد المدار الثاني أو المدار الأول أم المدار الثالث، نفقد الإلكترونات المتواجدة فيه. هل هنا الأول
أم الثاني أم الثالث؟ نفقد الإلكترون من أي مدار؟ الأسهل للذرة الفقد من المدارات الخارجية أو المدارات الداخلية؟ المدارات الخارجية. إذا المدار الخارجي هو المدار الثالث، المدار الخارجي هو المدار الثالث. أنت يبدو أن يكون العدد لديك 1 2 3، لا، العدد 1 بناء تصاعدي، الأول الثاني الثالث، هذا المدار الخارجي هو المدار الثالث، المدار الثالث. إذا أفقد من المدار الثالث. جميل جدا. كم في المدار الثالث من الإلكترون يا أخت فرح؟ كم من الإلكترون؟ 1. عندما أفقده هل أصل لحالة الاستقرار؟ جميل جدا، أصل ل8 من الإلكترونات. إذا أحسنتي. إذا هنا في المدار الثاني هنا إلكترونين، يتبقى هنا إلكترونين. إذا عندما يتكون يصبح في المدار، عندما يكون أيونا يكون في المدار الثاني يكون أيونا بعملية الفقد، بعملية الفقد. نحن فقدنا الإلكترون المتواجد، فقدنا الإلكترون المتواجد هنا، فقدنا الإلكترون المتواجد، بقي لدينا الآن 8 من الإلكترونات، 1 2 3 4 5 6 7 8. إذا وصل لحالة الاستقرار أو لم يصل لحالة الاستقرار؟ أي وقت فرح؟ وصل لحالة الاستقرار بعملية الفقد أم بعملية الاكتساب؟ وصل الفقد. جميل. والفقد أشير له بالإشارة موجبة أم سالبة؟ أحسنتي، بالإشارة الموجبة. نلاحظ هنا كيف ينشأ الأيون الموجب. الايون الموجب الهدف من عملية تكون الايون الموجب او عملية نشأ الايون الموجب لكي يشابه تركيب الغاز النبيل. الغاز النبيل الذي يكون ممتلئ مثل النيون يعتبر من الغازات النبيلة، أي لا تتفاعل لأنها مستقرة. والسبب في الاستقرار، كم عدد الإلكترونات في المجال الخارجي للنيون يا أخت فرح؟ هنا 2 وهنا 6 في المجال الخارجي، المجال الثاني 8 من الإلكترونات. دائما الأيون الموجب يريد أن يكون شبيه لتركيب الغاز النبيل. ما الفرق الآن؟ ما الفرق الآن ما بين الصوديوم وأيون الصوديوم؟ الصوديوم قبل أن يكون أو قبل أن يفقد لديه في المجال الخارجي إلكترون واحد، إلكترون واحد. عندما فقد الإلكترون، عندما فقد هذا الإلكترون كيف أصبح توزيع إلكتروني؟ بهذا الشكل، أصبح توزيع إلكتروني بهذا الشكل عندما فقدنا المدار الثالث. وهذا هو التوزيع أيضا للنيون. إذا دائما لكي نكون الأيون الموجب نحن نسعى إلى أن التكوين، نعم أحسنت، يصبح في أكثر استقرارا، الحالة الثمانية. فهذا التوزيع الإلكتروني لو أخذنا الإلكترون في المجال الأخير لأصبح يشبه الغاز النبيل. الغاز النبيل أقرب له، الغاز النبيل الأقرب للصوديوم هو النيون. فدائما نقوم بعملية الفقد أو العناصر تقوم بعملية الفقد، وذلك الوصول لحالة الاستقرار التي تشابه تركيب الغاز النبيل. أنا الآن عندما قمت بنزع إلكترون أصبح يشابه الغاز النبيل، هذا هو الغاز النبيل للنيون 10 إلكترونات. عندما فقدت إلكترون أصبح 10 من الإلكترون. هل اتضح لك لماذا الأيونات الموجبة تنشأ أو كيف ينشأ الأيون الموجب؟ نعم، لكي يصل إلى حالة الاستقرار بعملية الفقد. تدريب هنا في الأيون الموجب عدد البروتونات تساوي أو فراغ عدد الإلكترونات، هل يساوي أو أقل من أم أكبر من؟ في الأيون الموجب عدد البروتونات فراغ عدد الإلكترونات أقل أو يساوي أو أكبر من؟ دعيني الآن نحن نعلم أن العدد الذري
يساوي عدد الإلكترون ويساوي عدد البروتون. الآن في الصوديوم 11 العدد الذري 11، إذا يساوي 11 إلكترونا ويساوي 11 بروتون. البروتون أين يوجد البروتون؟ أخت فرح، أين يوجد البروتون؟ أين يوجد البروتونات؟ هل توجد في النواة أم في المدارات الخارجية؟ البروتون أحسنت، يوجد في النواة. إذا الصوديوم كم يحتوي على بروتون؟ كم يحتوي بروتون النواة في الصوديوم؟ عدد الذري 11 و11 تساوي عدد الإلكترون تساوي عدد البروتون. إذا جميل، إذا هنا 11 بروتونا. وكم إلكترون في المدارات الخارجية؟ أيضا جميل جدا. طيب نحن الآن فقدنا إلكترون. كم أصبح عدد الإلكترونات عندما فقدنا إلكترون ونشأ الأيون الموجب؟ الأيون الموجب أحسنتي يصبح 10 من الإلكترونات، 10 من الإلكترونات. أيهما أصبح متفوقا الآن، البروتون أم الإلكترون في الأعداد؟ من اللي أصبح أحسنتي تفوق بكم تفوق؟ بكم بروتون؟ 1. تفوق ببروتون 1 لأنه فقد إلكترون واحد، فأصبح عدد البروتون أكثر من عدد الإلكترون. لو فقد 2 تفوق البروتون ب2. اتضحت الآن لك الصورة حتى نجاوب عن السؤال؟ أحسنتي. الآن في الأيون الموجب عدد البروتونات أكبر أو أقل أم يساوي؟ تأكد يا أخت، عدد البروتونات اللي داخل النواة عندما فقدت إلكترون في الأيون الموجب تصبح عملية فقد. في الأيون الموجب تصبح عملية فقد، فأنا فقدت إلكترون. من الذي أصبح متفوقا؟ هل البروتونات أو الإلكترونات؟ أحسنتي. إذا في الأيون الموجب عدد البروتونات أكبر أم أقل؟ جميل جدا، أحسنتي. إذا في الأيون الموجب يصبح البروتونات أكبر من عدد الإلكترونات، لأننا فقدنا إلكترون فيصبح عدد البروتون أكثر. أحسنتي يا أخت فرح. نتكلم الآن عن أيونات الفلزات. أيضا الفلزات طبعا عناصر الفلزات تعتبر الأكبر عناصر في الجدول الدوري، وأيضا هذه العناصر الخاصة بالفلزات تكون أيونات. هنا مجموعتين من مجموعات الجدول الدوري تحتوي على فلزات، المجموعة الأولى والمجموعة الثانية. أيضا هذه الفلزات المجموعة الأولى تكون أيونا واحدا، وفي المجموعة الثانية تكون أيونين، أي تفقد 2، وهنا يكون أيون بعملية فقد إلكترون واحد كما أخذنا في الصوديوم. هذا الصوديوم وهذا المغنيسيوم قد سبق وأن قمنا بتوزيع إلكتروني ووجدنا أنه يفقد 2 من المجال الخارجي. الآن نذكر سبب نشاط الفلزات كيميائيا. لماذا ذرات الفلزات نشطة كيميائيا؟ نلاحظ على أنها تتفاعل بشكل كبير، وذلك لأنها تفقد إلكترونات تكافؤها بسهولة. ماذا نقصد بإلكترونات التكافؤ؟ هي إلكترونات المجال الخارجي، إلكترونات المجال الخارجي، ولأنها تفقدها بسهولة فهي تصبح نشطة كيميائيا. إذن لماذا ذرات الفلزات نشطة كيميائيا؟ لأنها تفقد إلكترونات تكافؤها بسهولة. عناصر المجموعة الثانية تكون أيون يحمل شحنة موجب 1 أو موجب 2. جميل جدا، أحسنتي. نعم، مثل السؤال عن الليثيوم في الدرس السابق. أحسنتي. لماذا يفقد إلكترون
وتصبح طاقته منخفضة، فهو يستخدم في صناعة البطاريات لأنه يفقد الإلكترون بسهولة، يستخدم في صناعة البطاريات. بارك الله فيك يا أخت فرح. إذا نجاوب على السؤال أو على التدريب. عناصر المجموعة الثانية، في المجموعة الثانية تكون أيون يحمل شحنة واحدة أم اثنتان أم ثلاث أم أربع؟ هي توجد في، أحسنتي بارك الله فيك، توجد في أو تكون أيون يحمل شحنة قدرها موجب 2. وقد مثلنا بالمغنيسيوم وهو في المجموعة الثانية. الآن نريد أن نتكلم عن أيونات الفلزات الانتقالية. هذه الفلزات الانتقالية نلاحظ أنها تكون من الرقم من المجموعة الثالثة إلى المجموعة الثانية عشرة. هذه هي الفلزات الانتقالية. نلاحظ هنا NS1 تبدأ من NS1 يعني من المجال الثانوي S يكون فيه إلكترونين، ثم نكمل بقية الإلكترونات في المجال أو في المجالات الفرعية للدي، فدائما مجال طاقتها الخارجي ينتهي في المجال الرابع لإس، مثلا لو أخذنا في المجموعة الرابعة، ونبدأ من ND. ماذا نقصد بND؟ بعدد الكم الرئيسي، سواء الثالث الرابع الخامس وهكذا. N الأعداد التي تكون الإلكترونات في المجال D. فدائما أيونات الفلزات الانتقالية يكون S ممتلئا. عندما نقوم بالتوزيع يكون الإس ممتلئا، ثم نكمل بقية الإلكترونات في المجالات الفرعية لدي. نكمل بقية المجالات الفرعية في المجالات الفرعية الدي، سواء إلكترون أو إلكترونين أو 3 أو 10 أو إلين يملأ بالإلكترونات، وهو يملأ المجال دي أو المجالات الفرعية لدي بكم إلكترون يا أخت فرح؟ الدي كم يستقبل الإلكترونات؟ الدي كم لديه مجالا فرعيا؟ الدي. الإف أنت تتكلمين عن الإف يا أخت، لديه 7 مجالات فرعية ويملأ كل مجال فرعي بإلكترونين ويكون 14 إلكترونا، لكن الدي كم مجالا فرعيا؟ 5. أحسنتي، 5 ويكون يملأ ب10 إلكترونات. إذن دائما الفلزات الانتقالية تبدأ أن نكمل الإس يكون ممتلئا، ثم نكمل بقية الإلكترونات في المجال الدي حتى يصبح الرقم 10. إذن نأخذ الآن بعض الأمثلة، حتى تتضح الصورة. نقوم بعملية التوزيع الآن، الإلكتروني للذرات التالية. تستطيعين توزيع إلكتروني يا أخت فرح بشكل سريع؟ طيب القلم معك الآن. تستطيعين توزيع جميل، أكملي. سكانديوم، أحسنتي. أخت فرح، عندما نملأ المجال 1s2 2s2 هل أنتقل إلى المجال الثالث أم يبقى لدي مجال ثانوي في المستوى الطاقة الرئيسي الثاني؟ هل لدينا مجال ثانوي؟ يبدو أنك نسيتي المجال الثانوي B 1s2 2s2 2B هنا بعد المجال 2s2 2B 6 هنا 3s2
هنا 3 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 أحسنتي، ثم 3 بي 6 أحسنتي، أيضا 4 اس 2 أحسنتي، بارك الله فيك. انتظري دقيقة يا أخت فرح. الآن وصلت إلى هنا. جميل. كم بقي من كم عدد الإلكترونات التي قمت بتوزيعها الآن؟ كم عدد الإلكترونات التي قمت بتوزيعها؟ كم عدد الإلكترونات؟ هنا 2 4 6 10، وهنا 2 و2 4 و6 في المجال ب 10. كم بقي لدينا حتى نكمل؟ كم إلكترون بقي لدينا حتى نكمل العدد الذري 21؟ حتى نكمل 21 إلكترونا. الآن وصلنا إلى أحسنتي. علمنا أن المجال أو أن العناصر الفلزات الانتقالية تكون، نبدأ من 4 اس 2 ثم نكمل بعد المستوى الطاقة، بعد المستوى الخامل للأرجون 20 نكمل. نحن عندما نقوم بالتوزيع السريع كما تعلمنا نكتب الأرجون 18، ثم نبدأ من 4 اس 2، ثم قلنا أن بقية الإلكترونات المتواجدة تكون في المجال دي، في المجال دي. ونحن نعلم أن المجال دي يبدأ من المستوى الثالث، يبدأ من المستوى الثالث. إذن أبدأ 3 دي ثم أكمل عدد الإلكترونات المتواجدة لدي. لدي إلكترون واحد، أين أضعه الآن؟ أكمل. نعم، هنا 4 اس 2 ممتازة، 4 اس 2 أحسنتي. 3 دي كم بقي من الإلكترون؟ 1 أحسنتي. الآن قمنا بعملية التوزيع للسكانديوم، هذا هو التوزيع. ولاحظنا على أن عملية التوزيع في العناصر الانتقالية يعني كونت ايونا، اكملت الالكترونات التكافؤ في المجال اس، وبقية الالكترونات ذهبت الى المجال دي. وضحت الصورة الآن عندما قمنا أن المجال الاس يكون ممتلئ، ثم بقية الالكترونات تكون في المجال دي. لو كان لدي 23 أكمل هنا 3، لأن هنا أصبحنا إلى 20 إلكترونا، ثم دي 21 دي 2 22 دي 3 23 دي 4 24 إلى رقم 10 يصبح أكملنا الفلزات الانتقالية. وضحت الصورة يا أخت فرح؟ جميل، أحسنتي. أخت فرح، لو قمنا بتوزيع الخارصين، كم ستضعين في المجال؟ ما الذي سيتغير بشكل سريع؟ ما الذي سيتغير عندما نقوم بالتوزيع الخارصين؟ نحن نعلم أن المجال اس الثانوي يكون ممتلئ بالإلكترونات. دي كم يكون في المجال دي؟ لو كان 9 من الإلكترونات، أي تكملين على الواحد 9 تكسبين، يعني كم مجموعهم؟ نبعد لس واحد، وكم نضيف؟ هنا 20 وهنا الخارصين 30، كم نكمل في المجال دي؟ كم يكون في المجال دي يا أخت فرح؟ هنا 20، وصلنا إلى 20 عند ال4 اس 2 في المجال الرابع للمجال الثانوي اس. كم يكون الآن يتبقى من الإلكترونات؟
لدي الآن عندما أقوم بعملية توزيع إلكتروني للخارسين نفس التوزيع الإلكتروني، ولكن أكتب أو يملأ المجال دي ب10 إلكترونات، 10 إلكترونات يصبح مكتملا، لأن لدي 30 إلكترون قمت بتوزيعها وأحسنت يصبح 10 من الإلكترونات، يصبح 10 من الإلكترونات. إذا نترك الإجابة كما هي للسكانديوم، ولكن نحن وضحنا فقط الخارسين، توزيع الخارسين. اتضحت الصورة طريقة التوزيع الإلكتروني؟ اتضحت الصورة؟ أحسنتي. تفضلي يا أخت فرح. يا أخت هذه في الكروم عندما يكون المجال دي، عندما يكون المجال دي ممتلئا أو يكون لديه 4 إلكترونات، نأخذ إلكترون من S ونضعه في الدي حتى يصبح نصف ممتلئ عندما يكون في الدي 4. هذه حالات استثنائية للكروم والنحاس. عندما يكون ممتلئ، نعود هنا بشكل سريع حتى لا يدهمنا الوقت. تقصدين الحالات الاستثنائية عندما يكون الدي مثلا يوجد فيه 4 من الإلكترونات، 4 من الإلكترونات، نأخذ إلكترون من المجال S ونضعه حتى يصبح نصف ممتلئ 5. وعندما يكون النحاس ممتلئ ب9 إلكترونات، نأخذ إلكترون أيضا من هنا ويصبح 10، فيصبح 4S1 3D 10. هذه حالات استثنائية للكروم عندما يكون يتبقى له إلكترون واحد حتى يصل إلى النصف، أو إلكترون واحد حتى يصبح إلى ممتلئ كاملا، لأنه يمتلئ ب10 والنصف 5. فعندما يكون 4 نأخذ إلكترون واحد، وهي حالات استثنائية تكلمنا عنها في الدروس الماضية. نأخذ إلكترون فقط من S ويوضع في 4 في الدي ويكمل 4 فيصبح 5. وعندما يكون 9 كما في توزيع النحاس، نأخذ 1 إلكترون فيصبح التوزيع صحيح 4S1 3D 10. نأخذ إلكترون فقط، هذا حتى يصبح ممتلئ أو نصف ممتلئ. هذه حالتين فقط، أما البقية يكتب الإلكترون كما يتبقى 8 7. لكن إذا يوجد 4 نحن نأخذ إلكترون ونجعله يكون 5، وإذا كان 9 نأخذ إلكترون من الS بهذا الشكل. أما البقية تكتب كما هي 1 2 3 وهكذا. وضحت الصورة يا أخت فرح؟ جميل. الآن نريد أن نحدد بشكل سريع عدد الإلكترونات الحديد، 26 إلكترونا. إذن عدد إلكترونات الحديد نلاحظ على أنه لديه 26 إلكترون، ويكون أيون ثنائي ويكون أيون ثلاثي. لماذا يكون أيون ثنائي؟ نعود للحل الذي ذكرته يا أخت فرح، على أنه يكون أيون ثنائي لأنه يفقد المجال الخارجي S، يفقد الإلكترونين من المجال الخارجي S، فيكون إلكترونين، فيكون أيون ثنائي. أيضا بإمكانه أن يكون أيون ثلاثي عندما نفقد إلكترون ثالث من المجال D لكي يصبح نصف ممتلئ ويصبح يعني مستقر نسبيا، ولكن لا يصل إلى حالة الاستقرار الثمانية، ولكن يصبح مستقر نسبيا. اتضحت لك الصورة لماذا كون أيون ثنائي موجب؟ لأنه فقد الإلكترون S. يكون أيون ثلاثي لأنه فقد الإلكترونين في المجال S وأيضا إلكترون من المجال B حتى يكون المجال
يوجد فيه 5 من الإلكترونات، فبإمكاننا أن نكون 2 من الإلكترونات و3 من الإلكترونات. هذه المعتمدة للحديد، ويمكننا أن نكون أكثر من إلكترون لأن لديك المجال الخارجي مستقر نسبيا يعتبر، ولكنه أقل من الاستقرار الحالة الثمانية. طيب، عدد الإلكترونات التي تفقدها عناصر الفلزات. هذه عناصر الفلزات قد تفقد دائما تفقد المجال اس كاملا 2، وقد تفقد من المجال دي، لأنه علم أن المجال اس يملأ كاملا ثم يكمل في بقية المجال دي، في المجال الثانوي دي. فعملية الإلكترونات التي تفقدها في الاثنان التي تتواجد في المجال الثانوي اس كاملة، ثم تأخذ من الدي، ولا يمكن التنبؤ بعدد الإلكترونات التي تفقدها، لا يمكن التنبؤ بعدد الإلكترونات التي تفقدها. فهذه عدد الإلكترونات التي تفقدها عناصر الفلزات الانتقالية. قد تفقد 2 اس ثم تنتقل إلى المجال دي وتفقد منه 1 أو 2 أو 3 أو 4 أو 5، فيصبح موجب 1 أو موجب 2 وهكذا. نتكلم عن حالة الاستقرار النسبي. ماذا نقصد بحالة الاستقرار النسبي؟ حالة الاستقرار النسبي ستتضح لدينا الآن عندما أقوم بالتوزيع الإلكتروني. هذا هو التوزيع الإلكتروني. الأرجون 4s2 3d 5 3d 10، فيكون جميعها ممتلئة. عندما أقوم بحذف المجال 4s2، عندما أقوم بالمجال 4s2 يصبح لدي 3 مجالات ممتلئة. الاس2 3s2 3b6 3d 10. هذه ما أقصد به حالة الاستقرار النسبي. أقوم بحذف إلكترونات المجال الخارجي فيصبح لدي 3 مجالات ممتلئة، 3s2 و3b6. طبعا الاس يملأ ب2 مكتمل، والبي يملأ ب6 المجالات الفرعية، والدي 10، فيصبح جميعها مستقرا. هذه حالة الاستقرار النسبي. نلاحظ أنه فقد الإلكترونين حتى يستقروا نسبيا. المجموعة الثالثة تكون ايون موجب يحمل شحنة قدرها موجب 3. المجموعة الثالثة تكون ايون يحمل شحنة ثلاثية. الإلكترون التالي يكون شحنة قدرها هو الآن في نصف ممتلئ، نصف ممتلئ، فيكون ايونا يفقد 2 فقط. طبعا عدد البروتونات في الايون الموجب تكون اكثر، وذرات الفلزات نشطة، وهناك اطلاق لكمية من الطاقة، ولكن معلومة خاطئة، تمتص كمية من الطاقة. هذه الخلاصة. تكوننا تكلمنا عن ايون الموجب وايون الفلزات والاستقرار النسبي.